رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرق صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسل حياتي قرآن. رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرق صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسل حياتي قرآن. رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرق صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسل حياتي قرآن. لله لله يا أفو أمل الله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للحدن وللدوام. رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرق صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسل حياتي